ملعب نروحوا، اي بلد نروحوا نصيبوه، ودائما دائما دائما positif، دائما يحوس باه يدعم فينا ويحب المنتخب الوطني. هذا vraiment supporter تاع الصح. نقولوا الله يرحمه، الله يوسع عليه، ربي يعطي الصبر للعائله، وان شاء الله يكون على الجنه. Vraiment grosse grosse pensée pour lui. Vraiment vraiment ça nous a touché à nous tous. وانا عرفته كي جيت l'équipe nationale، ودائما toujours la même mentalité، toujours يضحك، toujours فرحان. Donc هو عرف vraiment صح c'est quoi كرة القدم والرياضة، نهار تربح نهار تخسر، ودائما مور بلده، مور l'équipe nationale تاعو. ربي يرحمه، ربي يرحمه. دائما دائما même كان في مصر dernier regroupement. C'est pour ça que ça nous a choqué, parce qu'il y a même pas, c'est même pas شهرين وشهرين ونص حاجة كيما هكا. Voilà, donc vraiment عندي un très très bon souvenir mais هكذا كما استمعتم إخوان، جمال بلماضي يترحم على أخونا كادي قبل أن يذهب إلى هناك إلى الكاميرون. كادي الكل يعرفه، الكادي شكون اللي ما يعرفش كادي؟ كادي دائما مع هو وبريكو وجماعة، يعني دائما مشجعون المنتخب الوطني، يروحوا دائما مع المنتخب، يرتحلون مع المنتخب، دائما يشجعوا، دائما يعني دائما واقفين مع المنتخب. صراحة أوفياء لدرجة كبيرة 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 كبيرة. ندعو له، هذه نقدروا ندعو له بالرحمة، ربي يرحمه إن شاء الله ويوسع عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.